باش تكون عندك واحد القدرة تواجه الافكار ديالك وتغيرها، المسالة راه ماشي سهلة، وانما واحد العملية معقدة كتطلب الشجاعة النفسية والقدرة على التكيف. باش تواجه الافكار ديالك، اول حاجة خاصك تعترف بها هي راه عندك واحد الافكار وقناعات اللي ممكن تكون غلطه او متجاوزه، بحال شي مراية كتشوف فيها راسك وكتبان لك الصورة ديالك ما واضحاش وناقصه من شي تفاصيل خاصها توضح. ولكن بلا ما تكون قاسي على راسك، الجرأة هنايا ماشي بالضرورة أنك تهجم على راسك ولا تعاقب ذاتك، ولكن الجرأة هي أنك تكون صادق مع نفسك، تقبل أنك ممكن تكون غلط في بعض الأمور. وهذا الشيء كيبغيك تكون مصالح مع ذاتك ومنفتح على التغيير. التغيير ديال بصح كيجي من الوعي، من بعد ما كتواجه افكارك وكتشوف شنو هو اللي كيعرقل التقدم والاستقرار ديالك، كتحاول تفتح باب لافكار جديده. هنا كيجي دور السلاسه، حيت ماشي ساهل تخلى على افكار عاشت معاك سنين طويله، ولكن مع الوقت وبالتدريج كتلقى راسك كتحرر منهم بلا ما تحس، كينفتح لك عالم جديد ديال الامكانيات والتجارب. المهم في هذه العملية هو الصبر والتوازن، وبلا ما تطيح في التطرف او تكون قاسي على ذاتك. التغيير خاصو يكون مبني على تقبل واستعداد داخلي، وماشي على انفعال وضغط خارجي.